أصبحنا وأصبح الملك لله. السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب بكاع les abonnés جدد، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني في القناة تاعي. ان شاء الله يا ربي جيت خفيفة على قلوبكم، تعجبكم la chaîne تاعي. Les abonnés تاعي القدم bien sûr نقول لكم نموت عليكم. هاني وريت لكم الحال كيفاش صبح بزاف بزاف شباب شيرات، ماشي بارد وماشي سخون. هنايا صبحنا على سورة البقرة كيما على بالكم، مليحة بزاف في الديار. بعد لكم الحسد، العين، السحر، بزاف بزاف صوالح، وسورة الكهف bien sûr بنهار الجمعة. هنا غادي نشارك معكم روتين متنوع كيما مداري. donc شاركت معكم فطور الصباح تاعي، ودرت معكم mini cake تاع banane و chocolat. donc شا درت حبه تاع banane، زدت شوية تاع الحليب، ودرت هذاك le jus تاع كونديا. شيتو من اللي يدير شيرت، mais انا ما عجبنيش. في القرعة كاتبين riche en protéines. زدت السكر شيرات parce que ال banane فيه السكر، وهذاك le jus تاع كونديا فاني فيه السكر. J'ai évité شيرات. Toujours صباح شيرات نطحن ال banane مع التمر، خطرات banane مع الحليب، خطر شو كيفاش. Après ان شاء الله نبارطاجي معاكم كيفاش ندير، c'est facile à faire. Des fois jus d'orange. Donc toujours انا الصباح نبغي ناكل غاية، راني déjà شاركت معاكم باش ناكل sucré salé. مازال نسيي ناكل sucré salé كيما طراكا. Donc les crêpes شيرات، راح لي المقطع تاع les crêpes كيفاش طيبتهم. ما درت لهم شوكولا، درت لهم اي sucre glace من الفوق parce que le jus il est sucré مع التمر. J'ai évité شوية le sucre شيرات، كيما انا ناكل بزاف سكر، هذه الحاجة ماشي. فاني دوك نزيد نشري ونبارطاجي معاكم شيرات bien sûr. هنايا الحاجة الاولى شريت deux sacs. هذا الاول شريته le mois de septembre octobre هكايا، 7 اورو، شريته من marché. و deuxième شريته من magasin، ال prix ما على باليش، نسيت le prix تاعو. شريته le mois de juillet août هكايا. Donc انا نبغي في les sacs نبغي noir ولا ما كاش، ما نبغيش les couleurs، malgré يعجبوني les couleurs mais noir يجي معاك. ونبدل بيناتهم الشيرات، خاطر ندي هذا وخاطر ندي هذاك. وفاني qualité بزاف شابه، surtout هذا نستحفظ عليه parce que شريته غالي، donc c'est pour ça نستحفظ عليه. و deuxième 7 اورو اي هكايا. بو مسلك. شريت une veste في marché Soleil، donc جاية en noir. نبغي انايا la couleur noire شيرات parce que noir شيرات يطيح مع كلش. شريتها 30 اورو، جاية sans manches، بزاف بزاف شابه شيرات. فاني عندي وحده mais راني غادي نقيسها parce que حاجة الاولى حالت لي وتقطعت لي، ما نجمش نمد حاجة حايله ومقطعه، ما نجمش، impossible. Donc كيما راكم تشوفوا la couleur تاعها راحت لها وراهي مقطعه. هذه la veste قعدت 3 سنين هكايا وانا نلبس فيها. هذا ما كان. الحاجة الاولى شيرات راني بديت بالروتين. درت la machine تشعل، درت la lessive، ودرت هذاك المسك تاع اكسيون يدير 2 اورو 90، قريبه 3 اورو. ريحه تاعو بزاف بزاف شابه شيرات في الحوايج، كي تخرجوا حوايجكم من la machine الريحة شابه، surtout كي تنشف. وتقدروا ديروا في الديار شيرات lavage، نديروا 3 خطرات ولا زوج خطرات، حوايج البيضين وحدهم، الحوايج normal وحدهم، و les serviettes وحدهم، ما نخرطوش parce que كون نخرطو حوايج يتخرطوا في les couleurs شيرات. هنا يعني وريت لكم المسك هذا، ريحه تاعو شابه ويقعد ça fait presque un mois et demi، راه مازال عندنا، راه قريبه يكمل كيما قلت لكم. هنايا رحت حليت الباب باش نصلح ونسيق، رفدت هذوك الصبابيط حاشاكم، حليت الطاقة باش تهوى، الحال راه مغيم. Donc هنايا الشمس تطلع après الحال يتغيم، ما فهمنا والو في هذا le temps. Donc هنايا راني صلحت كيسموه، صلحت الدروج et tout، درت هنايا جافيل شيرات، javel toujours انا جافيل ندير في مجيت الباب شيرات. هنايا راني سيقت الدرج ودرت الكريزيل باش الريحة تكون شابه تاع فوس اسبريس، ريحه تاعو شابه mais ماشي كيما امير، امير ريحته شابه بزاف. وهنا راني غادي نشارك معاكم tiramisu au citron، يجي بزاف بزاف بنين شيرات. تقدروا ديروا في رمضان، ما فيش بزاف les ingrédients. فاني على بالكم رانا في وقت تاع التشينه والقارص، ça tombe bien. هذا التيراميسو فاني تقدروا ديروه تاع تشينه. هنايا شيرات راني بديت ب la crème au citron، درت زوج حبات تاع بيض، درت كاس تاع jus تاع citron، راني حصلت زوج حبات تاع citron، درت مغرفه كبيرة تاع مايزينا ولا مغرفه ونص كيما تبغوا شيرات، كاس ونص تاع السكر و la vanille تاع ال citron شريتها من الجزائر، ريحتها بزاف بزاف شابه. هنا وليت نحرك وهنا ولات لي une crème كيما راكم تشوفوا، راني طفيت لها ودرت لها شوية تاع le beurre وخليتها تبرد في غرضها. فشيرات درت مغرفه صغيرة تاع le beurre، هنايا درتها فريجيدير باش تبرد. درت la crème au chantilly، درت كاس تاع crème chantilly وكاس تاع ما يكون بارد شيرات، ووليت نطلع la crème chantilly. بغيت نقول لكم هذه الوصفة راني شاركتها معاكم من الفيديو راح لي، معليش. راني طلعت la crème chantilly كيما انا نبغي la crème chantilly نطلعها بالحليب، بالما pardon، الحليب ما نبغيش parce que يتقلها. هنايا وليت نطلعها اي بشوية بشويه، ولات presque une crème parce que راني غادي نزيد فاني نطلعها. درت ياغورت تاع ال citron باش يجينا ال goût تاع ال citron 100% شيرات. وهنا وليت نطلعها bien sûr ال yaourt شيرات لازم يكون فريجيدير ولا ديرو في ال congélateur باش la crème تطلع لكم. كيما انا يغبني شوية parce que شريته وكان شوية سخون بارد مخرط كيسموه تاعه، راكم فاهميني. donc la crème au citron راني قسمتها على زوج، نص درتها مع la crème chantilly، راني طلعت la crème chantilly وال yaourt طلعتهم bien، درتهم في ال congélateur يبردو 12 minutes 15 maximum وتخرجوهم parce que la cuisine كانت سخونه، ايا la crème دابت شوية، mais هنايا راهي مليحة راهي شاده روحها. هنايا ما لقيتش les boudoirs، تقدروا ديروا les boudoirs ولا تقدروا ديروا les gâteaux كيما هكايا. ودرت هنايا sirop تاع ال citron وليت نغمس في الكاطو، غمسته bien شيرات باش يجينا هذاك الكاطو يجينا فاني فيه ال goût تاع ال citron. donc هذا التيراميسو درت له 100% citron، كل حاجة citron شيرات باش يجيكم goût. درت étage في étage ودرت crème au citron كيما راكم تشوفوا، درت la décoration simple. هذا المقطع شيرات راني قديم parce que هذه la recette راني déjà درتها من مقطع راح لي، جا بزاف بنين شيرات، شهيتكم في الجنه. وفاني بغيت نقول لكم تيراميسو كي تبغوا ديروا في الليل وصباح جبدوه وكلوه باش يشد روحه ويجي فاني بنين، شهيتكم في الجنه.